الله. اجوا الحسن والحسين لما رموا انفسهم وين؟ على قلب الزهراء، على جسد الزهراء. هذا يقبل ايديها، هذا يقبل رجليها. امير المؤمنين يقول رايت فاطمه حنت، رايت فاطمه حنت وانايت وضمت الحسنين الى صدرها. أين المنادي ومظلومته؟ أيوة فاطمة. الله أكبر. يلفها أمير المؤمنين بالكفن، يشيل النعش علي. الله، يشيل النعش. وين يروح أمير المؤمنين؟ ياخذ النعش ويروح، واذا بزينب تركض خلف امير المؤمنين. زينب قالت لزينب لسان حال الشاعر، قالت لا تشيل لا تشيل يا شيال النعش، لا تشيل.